خلينا الكاشخ الكل qualification اللي صار والفرحه هذه والجو اللي ريتوه الكل، ان شاء الله تلقاوه غدا في l'émission 10 نتاع الليل. نحبكم برشا، ربي يخليكم، ترجي الدولة.